اجيو تشوفوا معايا منتجات Yves Rocher الامنة والرخيصه وزوينه مع الاثمنه. اول حاجة هذا المرطب ديال البشرة المختلطة والدهنيه، هذا واعر، التركيبة ديالو فنه. une fois يسالي ليا المرطب اللي عندي غادي ناخذو وكيدير 109 دراهم. المنظف ولا ال gel nettoyant ديال البشرة المختلطة والدهنيه، هذا راكم عارفين فايته مجرباه، زوين بزاف، كيصلح البنات اللي البشرة ديالهم مختلطة ودهنيه وحساسه، اللي ما كيقدروش على المنظفات اللي فيهم ال salicylique acide ولا المقشرات. راه كاين الحجم الصغير والحجم الكبير، فيهم ديال البشرة المختلطة والدهنيه وفيهم البشرة العادية الى المختلطه. هذه اللي كتشوفوا قدامكم، الصغير كيديروا ليه 69 درهم والكبير 100 درهم، 99 درهم، ولكن راهم كاينين عند موالين الماكياج غير بقل من هاد الثمن. هاد الكبير عند مول الماكياج راه غير ب 70 درهم. موالين الماكياج راه ولاو كيجيبوا les produits ديال Yves Rocher وكيبيعوهم بثمن مزيان. عندهم هاد المزيل الماكياج حتى هو زوين، 69 درهم. واكثر حاجة واعرة عندهم هو هاد ال baume à lèvres، واعر بزاف كيحمق، جربتو زوين، فيه اللون واعر والتركيبه ديالو امنه 100%.